في سنة 626 للميلاد بعث الله تعالى محمدا صلى الله عليه وآله وسلم بالرسالة في مكة المكرمة، وجعله خاتم النبيين، ونزل عليه القرآن الكريم، وبذلك فتح الله للموحدين فتحا مبينا. وسرعان ما ارتفعت راية الإسلام منادية بالتوحيد والعدالة وكرامة الإنسان، وراحت صروح الظلم والجهل وعبادة الأوثان تتهاوى أمام تلك الدعوة المحمدية. وبعد وفاة نبي الإسلام آل حكم المسلمين إلى الخلفاء أبي بكر، عمر، عثمان، وعلي 30 عاما. لكن الإمام عليا صهر النبي لبى نداء ربه، وبعد بضعة شهور تسنم معاوية مسند الخلافة. في النهاية سوف تخوضون بدمائكم أنتم وسيدكم. اصمت. تبا وسحقا لفمن يفتح بالثناء على القتل والجريمة. السلام على عمر بن سعد أمير جيش الكوفة. السلام على بكير بن الحر. أين أبوك؟ إنه يقيم صلاة النافلة يا أمير. تعال يا كلاكما. سمعا وطاعة. الجواد الهجين الذي يترك فارسه ويهرب قتله حلال. من أنت؟ طليعة أي قافلة أنت؟ اسمع يا صاح، كأس صبرنا وكأس عمرك ستفرغان عند غروب الشمس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر.
الله أكبر. سبحان ربي. الله أكبر. كنت معلقا بين الأرض والسماء، وقطاع الطرق كانوا يهرولون حولك سكارى، فتربصت لهم في كمين صابرا، فقضيت عليهم واحدا تلو الآخر. عجبا، صوتك ليس غريبا علي. فرسك وحصاني تحابا وتقاربا. ومن تكون أنت؟ مأمور كانت مهمته تأجيل ساعة موتك. مأمور؟ هل أنت مأمور دار الخلافة؟ ما اسمك؟ عبد من عبيد الله. ومن أي قبيلة؟ من أهل الأرض، ومقصدي السماء. هل تقول الشعر؟ قلت لك فرسك دلني عليك. الشعر دنيا الشجون. ليتني كنت متيما، ليتني كنت شاعرا. أنت تكذب. أنت عامل الخلافة في دمشق، ومهمتك وصول كتاب الخليفة سليما. إذا لماذا شهرت سيفك على عامل الخليفة؟ لأنك وضعتني في مأزق عند الخليفة، وقطاع الطرق أزلامك والقبور الستة مزيفة. منذ متى كان قطاع الطرق يهبون الدراهم لتاجر مسلوب البضاعة؟ إذا أنت ذلك الرجل الذي وهبني سرة من الدراهم؟ يا للعجب، كيف استطاع تجار الأبراج اليمانية أن يكونوا أمناء الخليفة؟ إذا أنت تعرفني جيدا. توقف، كفى خداعا. انهض وسدد إلي سهام قطاع الطرق، فسهامهم ألذ عندي من سيفك. ماذا تفعل يا أحمق؟ أشرب الماء يا أمير. بكأس من تشرب الماء؟ من هو؟ ما هذا المكان؟ كيف بقي صامدا أمام هذه العواصف؟
هذا ملجأ قطاع الطرق. انتشروا وفتشوا كل مكان. قولوا ماذا رأيتم؟ لا أحد غير هذا العجوز في هذه الخريبة. هناك مخزن من حطب الشوك. ماذا رأيت يا بكير بن الحر؟ لا شيء يا أمير، سردابا جافا. من أنت أيها العجوز؟ ما هذا المكان؟ قل أين اختفى رفاقك؟ تكلم. أظن أنه أعمى. هيا تكلم. لا تليق معاملة الناجين مع منجيهم من البلاء بهذا الشكل. إذن لست أبكم. هل تعلم من تكلم يا هذا؟ أكلم قائدا قد تقتله لسعة نحلة صغيرة. قل من أنت أيها المنجي الصليط؟ بدوي قد تأخر موته من أجل نجاتكم من البلاء. نجاتنا؟ ما الذي يقوله يا ترى؟ عجبا، البئر والسرداب جافان، فمن أين تشرب أنت وهذه الحمائم والحيوانات؟ من ذلك التنور. تنور؟ ولعلك تخبز في البئر. هل هذا المكان الآمن هو معجزتك؟ عندما تكون المنائر منادية بالكفر والجهل يكون ملجأ الجاروت جنة الأرض. أقسم بالله إنه ملحد. يا أمير، الماء يفور من هذا التنور. هذا معبد للشيطان، يجب قتله فورا. لا تتعجلوا، سأموت بإرادتي أنا. بإرادتك؟ لعله نبي قد ظهر أخيرا. إن فخر ختم الأنبياء خاص برسول الله. فهل لك أن تسأل ربك الذي فوضك اختيار موتك ما هي عاقبتنا في هذه العاصفة؟ عودوا إلى أحضان الحق، فتوبة ذوي السلطان يهتز لها العرش إجلالا. رسالة محمد وصلت إلى أنحاء العالم بسيوفنا، لكن أرواحكم في قبضة السفاحين. اصمت أيها الثعلب العجوز، سنهدم بيت الأصنام هذا على رأسك. عندما تعبد الأصنام الناطقة في قصورها الشاهقة المشيدة يفور الماء في التنانير، وتجري بحار الدماء على الأرض، ويهبط القمر على السفينة. من هو ربان تلك السفينة؟
هو ذلك الذي وصفه رسول الله مصباحا للهدى وسفينة للنجاة. إنه يشعوذ. فلنذهب أيها الأمير. سنهلك جميعا في العاصفة. قوتكم قليل من هذا النبات، تمضغونه ولا تبتلعونه، والسماء سترفع العطش عنكم أيضا. لقد مات. قلت مات؟ يا أمير، الحسين قد وصل إلى بوابة الكوفة، فمر بإغلاق البوابات وليستقر الرماة على الشرفات، وادعوا الجيش إلى الكوفة. كفى! لعن الله طبول الحرب وقارعيها. ما الذي تفعلينه يا امرأة؟ اترك الحبل حالا. قف مكانك. ما الذي تريده؟ أنا لا أعلم عن نفسي، لكن فرسي تبحث عن حصان كنت أهديته لأبيك. لكنك كنت قد أعدته إلى صاحبه. ذلك الجواد كان قد أهداه إلي حاكم البصرة. أهداك إياه مقابل دم سفير الحسين بن علي؟ هل كنت تعرفين صاحب الجواد؟ معلوم في شرعنا أن عودة الفرس من دون فارسها تعني موته. ارفع القناع كي أعرف من هذه التي تلاحقني كالظل. ماذا كنت تفعلين في الكوفة؟ كنت أبيع الحطب لطلب لقمة العيش. من أي قبيلة أنت؟ من سلالة ذاك الحكيم الذي كان يبكي دما على قلب الرسول الدامي. نحن كنا نظن أن أباك مكفوف. لقد سملوا عينيه بالحديدة الحامية وأبعدوا أولاده وقتلوا سليمانه في البصرة. أهو أخوك؟ أجل. أقسم إنني لست من قاتليه. لكنك ملبس بلباسهم. أنا أخفيتك عنهم وخلصتك منهم أيضا. يا للعجب، عدو أخي قد حافظ على حياتي. أخوك خلص جسمي من شر اللصوص، وأنت كبلت روحي وقلبي بقيود الحب. إن الحكيم الذي أراني الطريق علمني فضيلة الحب أيضا. مهلا، انتظري قليلا. عودي، لا تتركيني في دار الأحزان هذه.
هؤلاء هم الناس الذين كنا نخافهم عند دخولنا الكوفة متنكرين خائفين في ترقب. هذه معجزة الذهب والدرهم يا أمير. انظر بعينك إلى الدموع يا ابن ذي الجوشن واسمع صرخات الاستغاثة. لا تتفاءل كثيرا يا شريح، في هذا القطيع الفخم كثير من الماعز الهائج. والله ما كان حتى لرسول الله مثل هؤلاء الأنصار. السلام على فخر الخلافة الإسلامية الأمير عبيد الله بن زياد. السلام على ابن سعد بن أبي وقاص الذي قد ملأ اسمه العرش والفرش. ما الذي فعلته يا عمر بن سعد؟ جائزة هذه الحماسة ليست ملك الري، بل القسطنطينية قليل عليها. يا عبيد الله بن زياد، يكن تراب باب قصر أمير المؤمنين يزيد كحلا لعيوننا. نحن الكوفيين مستعدون لأن نبدأ الهجوم بأمر منك على الحسين بن علي خصم الخليفة. يا جيش الله، من أجل اعتلاء راية الإسلام هيا اهجموا الآن على الطغاة والمستكبرين والمتمردين، فملائكة الله تعالى معكم. اهدأ اهدأ. ما الذي أخافك أيها الفتى المجنون؟ ما هذه النجوى يا لؤلؤتي جيش الكوفة؟ نحن في غمرة من الشوق إلى غمزات غزلان الكوفة الناطرات. إننا متحمسان. إذا خوضا في الماء كي تطفئ هذا اللهيب. نحن بحاجة إلى القليل من التعلل، لكنني في حاجة لقليل من النوم، وأنت في شوق إلى غزلان الكوفة. اذهب أنت واستمتع. إياك ومعاملتي بهذا الأسلوب كالخدم. من أنتم؟ وماذا تريدون؟ نحن نريد الماء الذي حرمتموه على أصحاب رسول الله. هل رأيتم؟ حتى النهر لم يأمن من اللصوص وقطاع الطرق. إن اللص من يمنع الفرات وهو مهر بنت الرسول على ابنها. الموت مصير كل من يتمرد على الخليفة. حرم عليكم الماء. ما جزاء الذي يخرج على الخليفة؟ الاستسلام أو الموت. سنبيدكم عن آخركم. اشربوا من ماء الفرات، ولكن لن تأخذوا معكم بالقرب قطرة. فليقطع ذلك اللسان الذي يذوق الماء، وأطفال أخي أبي عبد الله الحسين تتلظى عطشا. لن أقتلك كي لا تراك فرسك قتيلا فتحزن.
15 مقابل 500 فارس؟ أجل يا أمير. عميت عين تريد أن ترى وصمة العار على جبين جيش الكوفة. بضع قرب من الماء لا تكفي لشربة واحدة لخيولهم. والجراح التي أصيبت بها حماية الفرات تدل على ماذا؟ إنها مجرد خدوش سطحية. خدوش؟ لقد جرحوا مشاعر وغرور الكوفيين. إذن أعلن الحرب. أنا؟ أجل. ولماذا أنا؟ لأنك قائد جيش الكوفة. إعلان الحرب يريد ثمنا باهظا. ألا يكفيك ملك الري ثمنا يا عمر؟ مستعد لأن أترك ملك الري منيتي وأتنحى عن قيادة الجيش مقابل ربح السيوف التي بيعت سلفا. هل ظننت أننا مجموعة جياع جاءوا من أجل الغنائم؟ نحن قد سددنا سهامنا إلى عين فتنة الكوفة. بأي ثمن؟ بثمن عمر من العذاب. شرفنا رهن لهذه المخاطرة. لكن ثمن دم الرجل الذي وقفنا ضده يعادل قوافل من الذهب الذي يصب في خزانة دمشق. أترك ملك الري والري منيتي أم أرجع مأتوما بقتل حسيني؟ شط المزار يا ابن سعد. ماذا نفعل؟ ما يفعله الجالس على ظهر القنفذ عريانا وحلقومه في أثفار صقر منهوب.